السلام عليكم. فاطمة الزهراء بن مهدي، مديره الموارد البشرية والتواصل لشركة SDCC. شركة SDCC هي شركة توزيع المحروقات والوقود، شركة ذات خبره كبيرة في ميدان المحروقات والزيوت الخاصة بالالات والمحركات. الحضور ديالنا اليوم في المعرض الفلاحي، الهدف ديالو الاول هي تقريب الخدمات ديالنا والمنتوجات للفلاح في اطار سياسة القرب، وذلك عن طريق وضع بحوزة الفلاح خزانات ذات الطاقة استيعابية تتراوح من 5 طن إلى 30 طن، تتلبي لي كاع الحاجيات الخاصة بالإنتاج ديالو. كذلك في هذه الأيام تلقينا العديد من الطلبات، بحيث أن الشركة ديالنا تتمنح الفلاحة المرافقة الإدارية لفتح محطة الوقود الخاصة ديالهم. ان aujourd'hui la SDCC عندها un réseau كبير ديال محطات الوقود سمير، متواجدة في جميع انحاء المغرب، في المجال الحضري وكذلك في المجال القروي. هذه هي المشاركة الثالثة للشركة ديالنا SDCC في معرض الفلاحه، اللي الهدف ديالها المساهمة في التنمية الفلاحية لمنطقه سطات برشيد. تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة. اضغطوا على الزر subscribe. المرجو تفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. المواطنة نيوز، صوت المواطن.